الاخطاء اللي معظمنا نديروهم في les entretiens d'embauche، في مقابلات العمل، سواء كنا خريجين جدد ولا ناس عندها بزاف ملي تخرجت وما لقاتش فرصة عمل، ولا ناس تحوس على فرص عمل اخرى. الخطا الاول اللي هو انك تدخل ب la taille l'entretien. واش معناها تدخل ب la taille l'entretien؟ par exemple نتايا رحت postulit في un poste de comptable ولا financier ولا غير ذلك، اي متخصص والتخصص تاعك، ورايح l'entretien ب la taille، même pas ما رجعتش révisit واش كنت تقرا في التخصص تاعك. بانت لك روحك باللي le diplôme تاعك ولا واش كتبت في ال CV c'est bon، تسمى c'est باين باللي راني maîtriser، ني نعرف، ainsi de suite. Non، لازم préparer روحك، تعاود ترجع les cours تاعك. و déjà راني درت في الفيديو اللي قبل par exemple les compétences اللي لازم نزيدوهم في الناس اللي عندهم finance comptabilité، حطيت لكم واش هما les cours اللي تروحوا تقراوهم ولا تعاودوا تريفيزيوهم باش يكون عندكم غير des connaissances. مانيش نقول لكم تميتريزيو، parce que تميتريزيو الحاجة بالخدمه، ب la pratique. Donc que les connaissances، ما تروحوش ب la taille باش كي يسقسيوكم ولا تفوتوا l'entretien تاع écrit ما تلقاوش روحكم باللي out. OK، deuxième erreur هي تروح ما تعرفش même pas la société. وهذا اللي انا درتهم، ما نعرفش، ما عرفتش même pas، postulit في une entreprise ما على باليش même pas واش هو le secteur d'activité تاعها و même pas اسمها. Imaginez-vous، شو le niveau c'était bien يعني، mais عرفت باللي l'entreprise اسمها عرفتو في l'entretien، يعني ما سقساونيش على كل حال في هذا ال côté، donc sauvit. Donc نتوما واش لازم تعرفوا؟ لازم au moins تعرفوا الاسم تاع المؤسسه، le nom تاع l'entreprise ولا la raison sociale تاعها. لازم تعرفوا le secteur d'activité تاعها، بمعنى اذا كانت انتاجية ولا تجارية ولا خدماتيه، ولا انتاجية خدماتيه ولا انتاجية تجارية الى غير ذلك، ولا ديرهم في ثلاثة. Le statut juridique ماشي شرط. ولازم تعرفوا على الاقل ثقافة الشركه، كيفاش راهي ثقافة الشركة هذه، كيفاش الناس راهم خدامين فيها الى غير ذلك. لازم شوية تعرفوا عليها شوية حوايج، au moins le secteur d'activité au moins، d'accord. Troisième erreur انك تكذب في les informations اللي حطيتهم في ال CV. ما لازمش تكذبوا في les informations تاع ال CV، puisque راح يديكوفريوكم في l'entretien. راح alors là اذا درتو حاجة مبهرة زعما واو، عندك واحد les connaissances ولا واحد la maîtrise في telle telle chose، انه هذيك l'entreprise déjà تحوس عليهم، ومن بعد كي تسقسيو يسقسيو كيلقاوك باللي out. Don't do so، ما تحطش حاجة انت ما تعرفهاش. Un exemple، انا وحده l'école وين قريت يمدولنا une attestation تاع les langues، anglais et espagnol. انا كي ما نعرفش l'espagnol ولا début زعما débutante في l'espagnol بزاف، c'est basique، كي ما نعرفش مليح، ما حطيتش l'espagnol في ال CV تاعي في les langues، puisque imaginez-vous لو كان يحتاجوا واحد déjà يعرف l'espagnol وانا حطيتها وانا ما نعرفش l'espagnol. شوفوا الموقف اللي حطيته، déjà راني مانيش صادقة في المعلومات اللي حطيتهم. Alors ما تحطوش حاجة نتوما ما تعرفوهاش، ما تبهرنيش بحاجة انت ما تعرفهاش، OK، puisque راح ديتيكتيو بلي راك كذاب وماكش صادق، donc ما يحتاجوكش في l'entreprise تاعهم. رابع erreur اللي هي انك تقاطع l'employeur ولا الناس اللي حطوهم في ال recrutement كي يكونوا يهضروا. كيما سمح لك وعطاك l'espace والفرصة انك تهضر واش حبيت، دالته هو يهضر. وين يصراو هذه المقاطعة في الكلام؟ Parfois كيسقسيك سؤال في التخصص، انت بالك من stress ولا اخر ما تقدرش تجاوب كما ينبغي، malgré que تعرف الاجابه. هو يعطيك الفرصة انك تهضر، puis هو يهضر، هو على بالو بلي stressé. Alors là اذا شافوك بلي باين بلي من ال comportement تاعك بلي راك تميتريزي وعلى بالك que stress اللي يضرك، راح يبدا هذاك le recruteur يهضر يقول لك كذا وكذا. ما تقاطعوش، ما تقولوش اي والله غير نعرفها بصح نسيتها. Don't do so please. خليه يهضر، هز الاخر، كي يعطيك معلومة قولوا يعطيك الصحه، ميرسي، ما كنتش على بالي بها. That's it، like this. ما تلعبهاش باللي اه ها ها راني حقاني نسيتها، راني كنت نعرفها ونسيتها. No، don't do so. عندك الخامسة هي انك تجاوب على جميع الاسئلة. Capable يسقسيوك على واحد les questions ما همش مثلا نقدروا نقولوا خارج المجال تاعك ولا في المجال تاعك وما انت ما تعرفهمش، انت تبان لك بلي مهم تهضر. Don't do this please. يعني اذا ما تعرفش حاجة قول لهم يعني اسمحوا لي، هذا ال concept جديد عليا، ما نعرفوش، ماذا بيا نعرفو من عندكم. كيفاه كي تهضر ماذا بيا نعرف من عندكم، راح ينوض ال recruteur ولا هذاك المتخصص في التخصص تاعك يهضر ويقول لك ها هو ها هو ها هو ها هو، بمعنى راك انسان قابل للتعلم. Don't do like you are know it all person، يعني راك تعرف كلش ولازم تجاوب على كلش. لا لا، وهذا الشيء ينطبق على l'entretien écrit et oral. في l'écrit كي تجيك une question ما على بالكش الاجابة تاعها، خليها فارغه، ما تبداش تتفلسف، هذه حاجة ماشي مليحة ليك، d'accord؟ نجيو ل6. لو كان تكون déjà خدمت من قبل وقاعد تحوس على فرصة عمل واحدة اخرى، راح يسقسيوك على la société اللي قبلها، donc راح يقولوا لك علاش خليت المؤسسة اللي قبل وجيت حاب ت postuler عندنا. راح تكون الاجابة تاعك ايجابية وليست سلبيه، يعني لازم تقولش بلي انا وما كنتش نتفاهم مع ال directeur وشفت service تاعي دار فيا حاله واللي نخدم معاهم ما همش ملاح، ولا تلعبها زعما انت المظلوم وهذاك ما يصلحش. Non، والله انايا postulيت بهذا le poste puisque حاب فرصة جديده، حاب ن développer mes compétences، حاب نشوف un nouveau secteur، surtout اذا كنت في un secteur industriel وحاب تروح ل service. Donc حاب مادام راني jeune ولا نحب نزيد نتعلم حوايج اكثر، نحب نوسع من الافاق تاعي. هذه اجابه جد ايجابيه، d'accord؟ وسمعت السمعة المؤسسة تاعكم باللي كذا وكذا. المهم شكرهم وشكر باللي انت راك تستاهل هذا ال poste، d'accord؟ سابع حاجة وقبل الاخيره، انك تكمل l'entretien ويكونوا معك déjà كاين un groupe يستنى في درتو باش يدخل. راح يسقسيوك الاسئلة التافهه، واش قالوا لك، واش سقساوك، واش قال، كيفاه جاوبتوا، هكا وهكا وهكا وهكا. راح يسقسيوك، ما تجاوب حتى على سؤال، قول لهم كي تدخلوا دوك تشوفوا، d'accord؟ لازم تحافظ على سرية l'entretien تاعك، ما لازمش تخرج les questions اللي سقساوهم الاخر، puisque راح تريح على روحك نتايا الفرص. كيفاش تريح على روحك الفرص؟ راح تمد des questions الناس يقدروا يحوسوا على الاجابة تاعهم، d'accord؟ ويجاوبوا خير منك ويديو le poste. Donc قول لهم كي تدخلوا ودوك تشوفوا، l'entretien راه فات bien الحمد لله، كي تدخلوا دوك تشوفوا les questions. وعلاه ثاني الناس لو كان يشوفوكم زعما les employeurs اللي تما ولا ال groupe اللي حطوه باش يفوتوا لكم l'entretien، يسمعوا باللي خرجت الهضره، راح يلقاوك باللي نتايا انسان capable. لو كان يكون une réunion في اجتماع ما، راح تخرج الهضرة اللي دارت في la réunion، وهذه حاجة ماشي مليحه، انطباع جد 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 سلبي راح يديوها ليك، d'accord؟ واخر حاجة وهي كيفاش راح تعرف بلي انت نجحت؟ ما ت insisterيش، خليهم هما اللي يعيطولك، puisque كي تكون parmi الناجحين راح يعيطولك. كاينين des entreprises، انايا صارت لي postulيت في une entreprise، bon postulيت que بعث le CV، même pas ما الاخر كي ما acceptوش الاخر تاعي، قالوا لي le CV تاعك، بعثوا لي un email، قالوا لي بلي le CV تاعك c'était bien et tout، mais ان شاء الله تكون une nouvelle opportunité وان شاء الله نعاودو نعيطوا لك اذا صح الامر. Donc راح يعيطوا لكم، يعيطوا لكم. اذا كنت من بين الناجحين راح يعيطوا لك يقول لك راك ناجح، واذا كنت من بين الناس اللي ما هزوهمش راح يبعثوا لك يقول لك باللي راك ماكش من الناجحين وان شاء الله اذا فرصة اخرى. Donc ما تكونش صامت وت insister وتعيط لهم و est-ce que نجحت ولا ما نجحتش وتبدا تنشنش. Non، خلي روحك قيمه، واللي يكتبه لك ربي سبحانه راح تديه. هذو هما الثمانية اخطاء اللي راني نشوف فيهم هما المشاعين ومن بين الناس اللي صراو لي بعض الاخطاء في les entretiens. Donc حاولوا انكم تفاداوهم وان شاء الله ربي يوفقكم، وعرفوا باللي الخدمة راهي رزق من عند ربي سبحانه، انت ما عليك غير تسعى وتقدم الاسباب تاعك. Postuler في كامل les entreprises اللي تسمع باللي ممكن تكون عندك فرصة فيهم، ما تضيقش النطاق تاعك، وان شاء الله باذن الله راح يكتب لك ربي اللي فيه الخير واللي كاتبه لك. Bye.